وصلنا إلى زمن إذا أردت أن تخسر الناس صارحهم، وإذا أردت أن تكون مكروها قل كلمة الحق، وإذا أردت أن تكون مشهورا كن منحرفا، وإذا أردت أن تكسب قلوب الناس كن منافقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معي أخواتي في فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى هذا الفيديو تنال الإعجاب ديالكم وتلقاكم في أحسن الأحوال نتوما والعائلة ديالكم وكل المعز عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل صلاة وأتم التسليم. اللهم ارحم والدي وارحم جميع أموات المسلمين واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. كيف ما كتشوفوا خواتاتي اليوم فيديو جديد على القناة. نتمنى هذا الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. غادي نشارك معكم فيه مجموعة من يعني من التدابير المنزلية اللي كنديرها أنا في داري داخله في الاقتصاد وتوفير الوقت. كيف ما كتشوفوا خواتاتي يعني واحد النهار يعني غالبا انا في الويكاند يعني نهار الحد الا كنت في الدار، اما الا ما كنتش في الدار فكندير هذه العمليه هذه نهار الاثنين. كنوجد مسمنات هكايا كيك ميني كيك، كنوجد حريشات هكايا باش كيعاونوني انني ما نشريش القديات من الزنقه، يكونوا موجودين في الدار. وهذا يعني في اطار الاقتصاد، وكنوجدهم يعني بواحد الكميه اللي غادي يديو ليا 2 ديال المرات باش نقتصد في الوقت. ايوا اختي ندوزو ندير واحد التجربه على هذا المقراج هذا. كيف ما كتشوفوا راه هو حالته شحال هذه ما بقيت خدمته، ولكن بالنسبه لهذا الكالكير اللي فيه فانا يعني معمرني ما درت عليه شي تجربه باش نحيد له الكالكير. يعني غادي ندير معكم واحد التجربه وغادي نشوفوا واش غادي تصدق ولا ما غاديش تصدق. يعني بزاف ديال الناس يقولوا لك الكالكير كيف ما كان كديري ليه الخل وكديريه فوق البوطه يعني يغلي صافي كيتحيد داك الكالكير. غادي نشوفوا واش فعلا هذا المقراج كيف ما شفتوا راه عامر كالكير. ودرتو يعني درت ليه هكايا تقريبا واحد الكاس ديال الخل وزدت فيه واحد شويه الماء وخليته درتو هكا فوق البوطه يغلى. غادي نشوفوا واش غادي يتحيد هذا الكالكير ولا لا. وهنا بالنسبه للبراد هاد العمليه هذه انا فايته دايرها وكنديرها بزاف ديال المرات. هي انني بالنسبه لهاد ملي كيتدبغ هاد البراد هذا كما كنعرفوا اتي راه هو كيخلي اللون ديالو، فكندير هكا واحد الخميره ديال الحلوى في البراد وكنحطو على النار. يكون النار تكون شويه ناقصه باش ما يبقاش يفيض حتى تبقى تطلع ديك الكشكوشه. ولا كانت الغلقه حتى هي فيها هكايا يعني مصبغه بديك اتاي حتى هي يعني كنسد البراد ونقص عليه ونخليها كيطبخ، فهو كيخرج يعني بسهوله. وحتى هاد العمليه هذه تقدروا ديروها حتى مثلا الا تحرقات لك الكوكوط، الا كنتي دايره الغدا وسهيتي عليه وتحرقات لك الكوكوط او لا شي طنيجره هكايا، فما تبقيش تكرطيها بالمعلقه ولا تحكيها بداك الحكاكه ديال السلك. فهاد العمليه هذه كتخليها دغيا كيتحيد هذاك الشيء بحال ما عمرو ما كان. كديري فيها الماء وديري فيها واحد الخميره ديال الحلوى صافي وتتحطيها تطبخ. يعني كتطبخ واحد شويه صافي كتحيد لك هذيك الكحوليه كامله ديال الحار. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا عندي فلفله حمراء. فات لي شاركت معكم معجون ديال الفلفله حمراء، فهو راني حطيته لكم في واحد الفيديو والطريقه كيفاش كنحتفظ بمعجون ديال الفلفله. الصراحه اللي كينفع بزاف ديال الحوايج واي حاجه تنستعمل فيها هاد الفلفله حمراء راني كنشاركها معكم، يعني باش تعرفوا يعني لاش كنستعمل هاد الفلفله حمراء. اي حاجه احتفظت بها فهي
نحتفظ بها. وفاش كنبغي نستعملها راه اكيد تنوريكم فاش استعملتها، ماشي صافي غير كنقادها ونحتفظ بها صافي ما تبقاوش عارفين فين مشات. المهم البنات بالنسبه لهاد الفليفله هذه مشيت مع اختي للسويقه وخديتها ب3 دراهم، قطعتها هكا مربعات وغادي نديرها في هذا البلاستيك، البلاستيك هذا ديال المجمد، وغادي نحتفظ بها. بالنسبه للحشوات، بالنسبه لاي حاجه بغيت فيها كان فلفله اللي تكون هكا مقطعه مربعات تنلقاها موجوده. وكيف ما كنعرفوا هاد الفلفله الحمراء هذه راه دغيا تتخسر، غير كتجيبيها دغيا كتخسر. الا زعما هكا بغيتي تحتفظي بها يعني ما كتبقاش مزيانه. صافي كنحتفظ بها في المجمد، فوقت ما بغيت منها كنجبد منها. يعني درت هاد العمليه هذه، درتها لهاد الفلفله الحمراء ودرتها حتى الفلفله الصفراء. اما بالنسبه للفلفله الخضراء فهي موجوده على، يعني دائما كتكون موجوده عندنا في السوق، وكتصبر شويه يعني ما كتخسرش دغيا. هنايا جيت لهاد البراد هذا فهو هو طبخ على راسو يعني تكفح. المهم البنات، الصراحه هاد العمليه زوينه بزاف، فكتخرج البراد. يعني احسن ما نديرو جافيل ولا كنعرفوا داك جافيل اللي كيكون ديال العبار راه تيكون فيه الماء القاطع. المهم البنات، صافي طفيت عليه وكنشارك معكم هاد المقراج هذا ديال الضو اللي شريت من بيم. وكنت قلت لكم راه عندي واحد المقراج حالته، المهم ما صدق لياش هذا، ما صدقش ليا نهائيا. غادي غير نغسلو ونبقى نستعملو هكا، غير بغيت نسخن دابا هكا الماء لداك الفيطات اللي كنمسح بهم الكوزينه. المهم غير الاستعمال ديال التنظيف وصافي. وهنا البنات غادي نشارك معكم الحيله اولا بالنسبه لهاد المقارج هادو. فيهم هاد الديفو هذا تيكونوا خدامين واحد الساعه، كتبغيو هكا تحطوا المقراج يسخن، ما تيبقاش يوصل ليه الضو، داك الضو الزرق اللي كيشعل ما تيبقاش يشعل. فهو غير ديك الحديدات اللي كاينين في ديك القاعده في القاعده ديال المقراج كنهزوا ديك النحاسات، تنهزوهم شي شويه بالموس و تيخدم لكم. المهم انا راه وقعات ليا وديته للمعلم وتخلص فيه، زعما ماشي شي ديفو هذاك، ولكن فاش جات اختي عندي في الصيف وهي اللي وراتني هاد المشكل هذا، حيت هي كان عندها مقراج ديال البيم. المهم هاد المقراج ديال البيم البنات انا ما استقلياش مزيان. كاين البنات اللي عندهم مستقليهم، انا ما استقلياش. وبالنسبه للمقراج يعني اللي فيه الكالكير وفيه بزاف ديال الكالكير انا كنوريكم، فهو تحيد منه الكالكير ولكن ماشي كامل. بالنسبه لهاد القضيه ديال انكم ديروا الخل في المقراج اللي فيه الكالكير، الا كان الكالكير جديد يعني ماشي بزاف ديال الوقت باش دار فيه الكالكير. اما الا كان فيه شي كالكير اللي كاين مده فما كيتحيدش كامل. ممكن انني نعاود هاد العمليه مره وجوج وثلاثه وغادي يتحيد. فهاد الشيء اللي كاين بالنسبه للخل، الا بغيتو تستعملوه يعني ما تعطلوش على المقراج ديالكم. وهنايا خديت داك مستر بي يعني ديال بيم اللي الصراحه زوين، هذاك ما نستغناش عليه، زوين وجربته ونبصر من عليه بالعشرة. فكيخرج هادشي ديال اينوكس، يخرج مزيان هادشي ديال اينوكس. هنايا صافي كنوريكم. المهم راني درت داك مستر بيل داك المقراج درتو غير بيدي انا، راه يعني ما كيدير ليا والو ليدي. الا كانوا عندكم هكايا شي حساسيه ولا المهم خفتوا على يديكم ديروا الليغات وعادك طبقوا داك البرودوي. انا لقيتو ما كيدير ليا والو، كنديرو هكا بيدي. وبالنسبه لهاد البراد صافي غادي ندوز ليه غير هاد الشويته هذه اللي وريتكم. الصراحه زويونه الا لقيتوها، فهي عمليه فيها واحد الاسفنجه دايره بحال السلك، ولكن هي ماشي سلك. غادي نوريكم كيفاش دايره، اكيد غادي نوريكم كيفاش دايره باش يعني نكتشفوا شنو مناش مصاوبه. وهذا داير بحال السلك ولكن هي راه ماشي سلك، هي حريرشه شويه. صافي حتى البراد حتى هو حكيته بديك الشويته اللي فيها هذيك الاسفنجه اللي دايره بحال السلك، وخرج ما نقول لكمش والله الا خرج بحال بحر شريته. كندهن لهم داك مستر بي. المهم ديك القرعه الصفراء اللي شفتو معايا كناخذها من بيم.
وكنخليهم واحد شي شويه، كندوز عليهم غير خريقه كيف ما كانت تيرجعوا. ما نقول لكمش البنات كيفاش داير، يعني شي حاجه اللي زوينه، تيتنقاو مزيان مزيان. وبالنسبه لهذا الكاس هذا كيف ما شفتوا، حيت ما فيش الكالكر بزاف في الجناب، فراه الخل قدا فيه. اما هو القاعده ديالو بحال منين شريته بان لي هاد الديفو هذا الصراحه فيه واحد البلايصات بحال الصدى، وداك الصدى ركب عليهم شويه ديال الكالكير، وداك الكالكير ما بقاش بغا يتحيد نهائيا. وهنا وريتكم الكالكير اللي تحيد من المقراج، يعني تحيد واحد الكميه راه كبيره، ولكن المهم ما تنقاش كامل. وبالنسبه لهاد الكاس او لهاد البول ديال العجانه، حتى هو الصراحه ما كان زعما ما كيكون فوق البوطه ما حتى شي حاجه، غير مع المده صافي تدبغ. اول مره غادي نستعملو هاد مستر بي، والصراحه غادي تشوفوا معايا النتيجه مبهره. وهنايا حتى هاد الحوض هذا او هاد ليفي كندير له هاد مستر بي. المهم هاد مستر بي راه خدم معايا جميع البلايص. كنغسل بهذا البرودوي هذا. فكاين اللي كيغسل به حتى البوطه، انا ما كنغسلش الصراحه، ما كنديروش للبوطه، كنديرو هكا غير هاد المعن هكايا ديال اينوكس. اما البوطه فكنشري حتى ناخذ الو هو باش انا هو زعما اللي كنستعمل. صافي البنات بالنسبه غير كننزل داك البرودوي واحد شي شويه يولي بحال كينشف شي شويه على هذاك المقراج، كندوز عليهم واحد الخريقه وكيرجعوا الصراحه ما نقول لكمش والله الا كيرجعوا مخيرين، بلا جيكس بلا يعني هذاك الجيكس الغليظ ولا الرقيق. مهم غير هاد الخرقه عاديه اللي غتشوفوا معايا دايره بحال الموكيط. وهنايا في القاعده ديال سميتو درت هاد الشويته هذه اللي فيها هذيك الاسفنجه. المهم ماشي اسفنجه، المهم دابا نوريكم كيفاش داير هذاك السلك. انا كيسحاب لي في الاول فاش شريته تيسحاب لي السلك، وغادي يبدا يكرط ليا هكايا شي حاجه الا بغيت نحك به غادي يبقى يكرط ليا، يبقى يبين ليا داك سميتو. ولكن هو داير بحال الشكل ديال الالومنيوم ولا مهم ماشي سلك، ما كيكرطش. والصراحه زويون. خديت هذيك الشويته خديتها ب5 دراهم، خديتها من السويقه. وزوين صراحه. الا لقيتو هاد الشتاء هادي يعني شريوها، فزويونه كتعاون. صافي وكندوزتها على المقراج ديالي، ودوزتها على داك الليفي. الصراحه رجعوا كيشعلوا، وغادي تشوفوا المقيريج ديالي كيفاش رجع. فهو كان حالته شحال هادي ما خدمتوش. منين وليت نخدم المقراج ديال الضوء اللي جابت لي اختي، صافي وهذاك ما بقيتش انا نخدمه. صافي حطيته وكنقول اليوم غادي نغسلو غدا غادي نغسلو. حطيته خزنته في واحد البلاصه، واليوم غنغسلو غدا نغسلو. عاد كتاب لي وقلت نشارك معكم هاد الحيله هادي باش البنات اللي ما كيزعموش انهم يديروا الخل او لا ما كيلقاوش شي برودوي اللي غادي ينفعهم، يجربوا هذا البرودوي فهو زوين. وهنايا بالنسبه لهذا الكاس ديال العجانه ولا البول، انتم كتشوفوا صراحه رجع جديد. واخا الصراحه ما كنطيبوا فيه ما والو، غير مع استعمال هكايا ديال العجينه وهذا، فهو ولا مضبغ ولا زرق. وانتم غتشوفوا كيفاش غادي يرجع. واخا راه العجان الصراحه كاين عند المعلم، كاين عندي غير الكاس، ما عرفتش واش غادي ترجع تصاوب ولا لا. وهنايا كيف ما كتشوفوا كنوريكم البراد من الداخل، فرجع تيشعل. المهم البنات هذا البرودوي هذا استعملوه وانتم عينكم مغمضين. صراحه عجبني. وشحال هذه وانا كنستعمله هذا الشيء. المهم شحال هذه ما شاركت معكم شي فيديو ديال التنظيفات العميقه. قلت نشارك معكم حتى البرودوي. الحاجه منين تكون زوينه فانا نهضروا عليها عادي، نشكروها على حقيقتاش الفعل ديالها زوين. هذا الشيء اللي كاين. وهنايا البنات انا كنوريكم هذه الشيته عندها واحد السنينه طوال، وبالنسبه لهذاك سميتو راه ماشي سلك. هانتوما كيفاش داير بحال التقاشره، وغير هو داير بحال الشكل ديال الالومنيوم.
عنيت لكم بالالومنيوم، يعني هذاك الوراق ديال الالومنيوم، داك الرولو اللي كنشريو فيه الالومنيوم بحال هكاك، يعني بحال شديتي شي كاغط من هذاك وكمشتيه وبديتي تتحكي به. المهم ما كيكرط ما والو. صافي البنات، وكندوزو المهم نغسلو هاد الليفي هذا ونقادو هادشي هادشي اللي غسلنا. وغادي نشارك معكم البنات، خليكم ما تمشيو فين. غادي نشارك معكم واحد الوصفه خطيره وبالتجريب، يعني جربتها وعاودت وباقي كنديرها، وكان يعني من نهار عرفت هاد الوصفه هذه ما بقاش تخطاني، يعني ديما كنديرها. اللي هي وصفه ديال الكحه او السعال. وصفه الصراحه فعاله. هنا البنات صافي كملت هاد المعانات ديالي اللي خصني انا كنغسلهم. والصراحه النتيجه كانت جد جد مرضيه. وجمعت الكوزينه ديالي كيف ما كتشوفوا، غسلت المعينات، جمعت، ما خليت حتى شي حاجه اللي خصها تمشي لبلاصه مشات لبلاصتها، واللي خاصها تحكات بقات لي ديك الكوكوط حتى هي غادي نوض معها واحد النهار وغادي ندير لها نيت مستربي، وغادي نحكها بديك الشويته ان شاء الله وترجع كتشعل. وهنا البنات جيت نشارك معكم هاد البرتقال ولا الليمون. هذا الليمون النافل. المهم ماشي انا اللي خديته، هذا راه ما داخلش البنات نهائيا في التحدي ديال 300 درهم للشهر خضر وفواكه. هاد الليمون هذا جابو راجلي، لقيته يتباع، لقى هكايا شي بيكوب ولا ما نعرفت شنو في الشارع كيتباع، وخدا تقريبا واحد 16 كيلو، طاحوا عليه ب100 درهم. ملي جيت نحسب لقيت 125 ريال للكيلو. وهاد الليمون هذا كيف ما كتشوفوا الصراحه بحال محيدينه قبل من الوقت ديالو، باقي ما خداش اللون ديالو، وحلو ماشي تقولوا زعما حامض ولا. وكنقول ندير منه المركز، ولكن جاني ما فيهش الماء بحال ديال العصير باش يعطيني المركز. المهم البنات، المهم غنحتفظ به، غادي نحتفظ منه بشويه وغناكلو شويه، حيت ما نقدروش ناكلوه كامل دقه واحده بلا ما يخسر، يعني بقى يتسنى برا غادي يخسر. وهذيك الشبيكه البنات عجباتني، خديتها من السويقه ب 15 درهم، فهي اللي غادي تكون عندي كرتونه ديال رمضان. المهم البنات، هاد الشبيكات راه بانوا في الاسواق هاد الايامات هنا في خنيفره بالالوان، كاين فيهم القهوي، كاين فيهم الكري، كاين بزاف ديال الالوان وزوينين. عجبتني، انا خديت وحده هكايا باش نجمع فيها يعني التحدي ديال كرتونه رمضان. وهنايا كنشارك معكم الربيع اللي كرمته. بالنسبه للبنات الوريقات واخا تكرموهم، اما بالنسبه لديك العريشات ديالهم فما تكرموهمش حيت يصفاروا. بعدا ما صدقوش لي انا واش انا ما عرفتش نكرمهم ولا ما عرفتش. المهم بالنسبه اللي بغيتو ديروا هكايا قزبور معدنوس هكا يابسين، فبالنسبه للوريقات واخا تيصدقوا. وهانتوما كتشوفوا كيفاش غادي يكونوا اللون وكل شيء، اللون ما كيمشيش لهم اللون. اما بالنسبه للعريشات فمن الاحسن فاش تحيدوا الوريقات العريشات تقرضوهم واستعملوهم يعني وهما طريين. هنايا هذا هو الربيع ديالي كيف ما كتشوفوا بقى في اللون ديالو. راني شاركت معكم كيفاش حيدت له الوريقات. وفوقتاش ما كان نطفي الفران، يعني يكون الفران ماشي سخون بزاف، ويكون حتى الربيع يكون شويه بعيد على العافيه، على البلاصه اللي فيها العافيه باش ما يتحرقش. وراني درت واحد الورق ديال الطهي من تحت من الربيع، حيت منين دخلت الربيع اول مره فلقيته بغى يلصق ليا في اللاطه. ضروري ديروا ورق الطهي. المهم البنات هادشي اللي كاين، حيت فات لي شاركته معكم وضروري قلت نوريه لكم. صافي وكنحتفظوا به هكا في قريعه، فهو ما كيعطيش بزاف، تقريبا راه ربطه ديال القزبور وربطه ديال المعدنوس، وهذا الشيء اللي عطاوني. وندوزو البنات الوصفه اللي قلت لكم ديال الكحه او لا ديال السعال. هاد الفيديو راني مصوراه لكم للامانه ما نقول لكمش، هذا الفيديو راه مصوره شي عامين دابا، منين كنت دايره داك الورق اللاصق على الرخامه. المهم كنحتاجو فيه اللي عندكم. بغيتو ديروا نص كاس ديال العسل، بغيتو ديروا كاس ديال العسل، فانا ما عنديش العسل
وكنت بغيت نشارك هذه الوصفه حيت زوينه بزاف. المهم خاصنا العسل الحر. غادي نعطيكم الوصفه ديال كاس كامل وانتوما ديروا قداش ما بغيتوا. بالنسبه للكاس ديال العسل كنديروا فيه كنجيبوا بصله حمراء. غادي نستعمل انا دابا حيت عندي غير 4 كاس، غادي نستعمل هكايا غير شويه. غادي نحتاجوا في هذا الكاس غادي نحتاجوا فيه 5 ديال المعالق ديال البصله الحمراء وواحد الفص ديال الثوم. غادي نحكوه حتى هو، غنحكوهم مع بعضياتهم كيف ما كتشوفوا. وغادي نعصروا داك الماء مزيان ديالهم، نحركوهم بعدا مع بعضياتهم باش ديك الثومه حتى هي تطلق مع البصله. وغادي نصفيهم في صفايه في زويف فاش ما بغيتو. وغادي تزيدوا هذاك 5 ديال المعالق ديال الماء البصله اللي مخلطه مع الثومه على هذاك العسل. وغادي نخلطوا داك العسل مزيان حتى كنتحصلوا على واحد السيرو. المهم السيرو اللي كيكون الصراحه فعال بالنسبه للكحه، بالنسبه للالم ديال الحلق. فهاد الوصفه هذه انا سمعتها عند واحد السيد تيقولوا ليه مول العشبه. المهم انا مع سميتو يمكن زين الدين، كنظن سميتو زين الدين باش ما نغلطش في الاسم ديالو، ولكن تيقولوا ليه مول العشبه. وانا درت النيه كما كيقولوا وانا جربتها ايام كان هذاك المرض الله ينجينا ونجيكم. الصراحه نفعتني وبزاف بالنسبه للحلق، بالنسبه للكحه. ومن الاحسن ان البصله تكون هكايا حمراء، هاد البصله اللي كتكون شويه حاره. صافي كيف ما كتشوفوا غادي نصفي هاد شويه. انا درت غير شويه حيت عندي 4 كاس، درت غير شويه. غادي نحتاج انا ندير 3 د المعالق. هاد 4 كاس ندير معاه 3 د المعالق. هو قال 5 ديال المعالق في كاس ديال الماء. عفوا البنات ما تديوش عليا وليت ندخل ونخرج في الهضره. 5 ديال المعالق في كاس ديال العسل. المهم العسل يكون حر، ماشي العسل ديال السكر، يكون العسل حر. صافي كنصفي هاد البصله مع الثومه ونضيفها لهذاك العسل ونبدا نخلط داك العسل، نخلطو مزيان حتى يولي عندي سيرو. وغادي نحتفظوا به. راه تيبقى مده طويله زعما ما تيخسرش. ولا خفتوا عليه يخسر هكا ولا تعطي ديك البصله شي ريحه ولا شي حاجه، ديروه في الثلاجه. صافي يعني نغطيو على هذاك الكاس ونديروه في الثلاجه ولا نديروه في قريعه هكا عندها الغطاء. هنا قلت لكم انا عندي 4 كاس ودرت فيه 3 د المعالق ديال البصله. غادي نخلط المهم هذا الشيء هذا مزيان وغنوريكم حتى طريقه الاستعمال. وفي هذا الوقت هذا اللي انا كندير هاد الوصفه هذه، فانا راه ما عنديش الصوت كاع، الصوت ديالي مبحبح، ما عنديش الصوت. غير انا ما الصراحه كنت نهضر ولكن ما كنتش تنهضر على الوصفه. وقلت غادي نوض نصايبها لراسي وغادي نشاركها معكم مادام عطاتني نتيجه. وزعما ماشي غير انا اللي عطاتني نتيجه، بزاف ديال الناس اللي عطيتها لهم والصراحه يعني لقاو عليها. المهم الله يجعلها السيد اللي وريها لنا، الله يجعلها لي في ميزان حسناته ان شاء الله يا ربي. المهم زوينه بزاف والمهم راه جربتها على راسي، ماشي زعما قالها لي شي واحد. صافي البنات ملي كنخلطوا هاد العسل هذا مع البصله والثومه مزيان، الطريقه ديال الاستعمال كان نغليو الماء مزيان حتى يكون نيت مغلي. وغادي نجيبو هكايا كاس وغادي نديرو فيه معلقه من داك العسل، بحال غنديروه معلقه من هذاك السيرو ديال داك العسل مع البصله والثومه. وغادي نضيفو هاد المعلقه هذه لهذا الكاس، نخلطوه ونخليوه غير يدفى شي شويه، غير ما يبقاش يحرقنا هذاك باش نشربوه هكا يحرقنا، يكون شويه دافي بحال كنشربوا اتاي ونشربوا هاد الكاس. والله الا البنات شي حاجه اللي زوينه ونتبعوه، ماشي غير نديروه مره واحده ونرصاو. يعني المده فاش الوقت اللي غنشربوا فيها هاد المشروب هذا نشربوه الصباح على الريق وبالليل قبل ما ننعسوا. فكيعطي نتيجه زوينه بالنسبه للسعال، بالنسبه للالم ديال الحلق. والمباقي كنحتفظوا به كيف ما شفتوا انا غطيته بهذيك ديك المغطى هكا ديال السيليكون وصافي. وراه كنخليها انا غير على برا
حيت انا عاود ما دايرهش بزاف. الا خفتوا منه احتفظوا به في الثلاجه ولا ديروا غير نص كاس. نتمنى هذا الفيديو يكون كان خفيف ظريف على قلوبكم. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء.